تعال تفضل على المتقن السيد راضي شلون بيقول مواعيد. شايف؟ صباح الخير بابا. صباح الخير. شوف عندي دب وهون كمان دب. طيب هلا شوف. هلا يعني هذا دب. هيك انت بتعرف. ايوه ايه ايوه ايه برافو للحلوين. بس انا قلت لك هيك برد يا روحي. تعال هسه ننزل لك يا حمور، تعال. بدي احذر شو رادين. شو؟ بدي تورجيني خزانتك شلون ضاببها. طيب. مين ضب هالخزانة هيك؟ أنا. ومين ضب اليوم الحافو؟ الحاف اللي الكل نايم فيه؟ انت مو ضبيت انت اليوم؟ ايه. وهون شوف دخيل الله الأناقة كلها. شوف شايف راضي الحلو. افتح الباب الثاني راضي. اي تاني؟ الفردة الثاني تبع الخزانة. ايوه يا عين، شوف الأناقة شلون مرتبين اغراض راضي، كلهم مرتبهم ترتيب الحلو. شايف هذا ما بيخلي حدا يمد ايده عليه، بس راضي بيساويهم هيك. مو بابا وعليك برد يا عمري. ايه. وشوف هنيك صور كمان. ايه كان أنيق راضي. ايه الحمد لله. ورجيني لنشوف. أول شيء أنا لأنه أنا اللي عملته، أنا بفتح. أنا اللي ضبيته. أنا اللي ضبيته، أنا بفتح. طبعا بفتحه. بفتحه. شوف يا عيني على الأناقة، يا عيني على الأناقة، يا عين. والدرج الثاني ضابه ولا لا؟ لا. ليش؟ ما بعرف ليش. شو؟ نسيت. هات ايدك يا عيني على الأناقة. شوف القشط شلون حاططهم يا عين، والجرابات. شوف مكان نحن هيك مرتبين. ليش ما بتضب ألعابك مثل ما عم بتضب أواعيك؟ ايوه برافو. الله يرضى عليك يا بابا. هات بوسه يا عمري، يا عمري.